واخويا الشعور ديالنا كنوصفوه، كتشوف الناس كيجيو كيعوموا فرحانين بعد هذا الرجوع من الحجر الصحي. خويا الناس فرحانه هنايا، كانوا شادين اخويا ما كنا كنمشيو حتى شي بلاصه. دابا حنا فرحانين كنمشيو نتشمشوا ونلعبوا الناس الدراري الصغار. كلشي بخير وكنطلبوا الله يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله وكلشي يولي بخير. حنا جينا دابا هنا للبحر شاطئ النحله في عين سماء، جينا كنلعبوا كره والسلطات حيدوا لنا كره، ولكن صراحه راه من حقهم، راه حفاظا على الامن ديال الساكنه ديال هنا وديال الناس اللي كاينين في البحر. هذاك الشيء علاش تاخذوا لنا كره، وجينا حنا كندوزوا وقتنا من بعد ما رفعوا الحجر داروا التخفيف الثاني، وجينا كندوزوا الوقت ديالنا هنا، وجينا كنتمتعوا بالبحر مع الصاد وهادشي، جينا كنتبحروا. الجو دابا مزيان والوليدات هما مرتاحين الحمد لله. بنادم هذاك الشيء اللي بغينا حتى حنا، نيت الجو هذا هو اللي بنادم فين كيرتاح. البحر حتى هو راه معنويات الانسان، فهمتي؟ حتى هو البحر حتى هو بنادم ملي كيرتاح في البحر هذا هو الاجواء كتكون مزيانه، فهمتي؟ الحمد لله. هما ناصحين، قول لي بيان جيو، قول لي بيان جيو، دير لي بحال هكا، دير لي بحال هكا، والله قول لي حنا فرحانين، قول لي حنا مزيانين بنادم. الجو هو هذاك، فهمتي؟ الدراري كلشي الجو مزيان الحمد لله، واخا البحر بنادم الدراري كيعوموا وداير الاحتياطات تاعهم، هذا هو اللي كاين. بنادم ما جيتي دير احتياطات تاعك راه ما كاين والو. من طلقوا لنا شويه، خفوا علينا الحجر الصحي، داروا معنا مزيان ولينا نخرجوا وكاين لنا مانعين لنا كره، وراه من حقهم اخويا. كيكون بنادم هما مانعين كره اصلا، وما خلاو بنادم خرج بنادم باش يلعب كره، ولعيبه الساعه خلاهم قال لهم تبحروا وما تلعبوش كره. هادشي اللي كاين. عوموا كي كنعوموا بخير، كل كيعوم بوحده، المهم ما كاينش بحال في الصيف العادي، كل كيعوم الراس. اما في الصيف ملي ما كانتش كورونا راه بنادم كان كلشي كيلعب كره. يا اول مره جينا للبحر، الشعور ديالنا جد ممتاز. اللهم هكا هذا المتنفس هكايا، ولا تبقى مريح في الدار كما كان الحال هكا مزيان. غير بنادم خاصو يحترم المسائل القانونيه، مسافه الامان، الكمامه، التعقيم. اللهم لك الحمد، نطلبوا من الله يبعد علينا هذا الوباء. هادشي اللي تنطلبوا من عند الله. راه دوزنا ديك الشهر ماشي سهله جد رائعه. خاصنا غير حنا نكونوا منظمين، ما نديروش واحد اللي يقولوا واحد الاكتظاظ، واش يقولوا لي بنادم يعطي واحد المسافه ديال الامان ما بين الشخص والشخص، لان البحر راه تبارك الله راه ارض الله واسعه. ايوا كيما كان الحال راه زوين، بنادم يريح واحد السويعه يتنفس فيها ويمشي لدارو بخير وعلى خير. هادشي اللي تنطلبوا من عند الله، والله يداوم علينا، لان عينا من هادشي هذا. هادشي عيا بزاف.